شويه. عبد الباسط حموده برضو ما شاء الله عليه، ده فضل ما اشتهرش الا على كبر. صحيح. يعني عبد الباسط بغني وهو بقاله اكتر من 20 30 سنه، بس اشتهر امتى؟ في فيلم الفرح، لما عمل فيلم الفرح وغنى فيه ربنا اداله من وسع. كمان احمد عدويه كاركتر ولون مميز طبعا، ده عملاق، ده اه ده تاريخ.